Assalamu alaikum warahmatullah. Today we are practicing how to say Allah subhanahu wa ta'ala's name. It's sometimes heavy and sometimes light. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله تالله تالله من الله من الله رسول الله رسول الله رسول الله سبحانك اللهم سبحانك اللهم سبحانك اللهم قالوا اللهم قالوا اللهم قالوا اللهم بسم الله بسم الله بالله بالله لله لله أعوذ بالله أعوذ بالله قل اللهم قل اللهم قل اللهم سبيل الله سبيل الله سبيل الله تجلى تجلى. It will stay the same when you will give waqf. تولى تولى يضل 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 حل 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 فصلي فصلي فصل صلاة صلاة صلاة. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.